السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سارتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا واحد الوجبة كتجي خفيفة وسهلة، نقدروا نعدلوها حتى في رمضان ان شاء الله. بقاو معايا شوفوا المقادير وطريقه ديال التحضير. عندي هنايا الجبن، 50 غرام ديال الجبن، 50 غرام هذا الجبن. المهم جوج الانواع ديال الجبن، هذا بجوج بهم الشاده، 50 غرام 50 غرام. وعندي هنا واحد الفلفله مقطعه طريفات صغارين، بصله حتى هي مقطعه طريفات صغارين، قزبر ومعدنوس، حسب 3 مغارف ديال القزبر، 3 مغارف ديال المعدنوس. وعندي هنايا قمرون ولا كامبا، عندي 200 غرام. عندي 200 غرام ديال السلمون، هذا السلمون مبخر fumé. وعندي هنايا الشعرية الصينية 100 غرام، عملت الماء طايب وخليتها واحد 5 دقائق وواحد قطرتها. عندي هنايا فطر ولا الشامبينيون قطعته حتى هو اطراف، 3 ديال الفصوص ديال الثوم. البهارات عندي مغروفه صغيرة ديال الخرقوم، مغروفه صغيرة، نص مغروفه ديال الابزار، ونص مغروفه ديال السكينجبير الجنجبيل. وعندي بهارات ديال الحوت، نص مغروفه، مغروفه صغيرة. وعندي جوج مغارف كبارين ديال الصويا وملح. اول حاجة غادي نصوتي هاد القمرون، وعاد ديك الساعة نكمل اللي باقي. في مقلة عندي فيها الزيت وعندي فيها مغروفه كبيرة ديال الزبدة. غادي نشحروا القمرون ديالنا. غادي نعمل له واحد شوية ديال الملح. شوية ديال الثوم، ما نعملوش شوية من هاد البهارات اللي عندي. نعملو شوية ديال المعدنوس. كنحيدها على الغاز. دابا غادي نكب بصل، في نفس المقله غنكب بصل، غنكب فلفل، عندي الثوم، غنشحرهم مع بعضهم. هادي خليتها هنايا. دابا غادي نكب هادي غادي نكبلو هاد البهارات. ملح، غنكب شوية ديال المعدنوس، غنكب الصويا، هاد السلمون هذا بحال اللي قلت لكم عندي fumé، نقدر نقطعو غير هيدا. عندي الشعريه قطعتها طريفات صغارين، غنكبها حتى هي. عندي هذاك اللي بقى ديال القزبر والمعدنوس. غنزيد عليهم نخلط هادشي كامل مع بعضو. بغيتو تزيدو شي حوت اخرى زيدوها، انا هادشي اللي متوفر عندي اليوم. عندي شويش ديال السوداني كتجي حاره، كتجي مزيانه، ما بغيتش نعملها حاره. عندي هاد المول هذا، غندهن فيه الزبده، غنكبله هاد الجبن هذا، نكبله غير النص ديالو. هذا غنكبو كامل. دابا غنكب كلشي هنايا. صافي دابا ندخلها الفران، غنكب عليها هذا الجبن هذا اللي بقى. مزوقه بشويش ديال المعدنوس، هذا عندي غير المعدنوس بوحديتو. الفرن عندي مسخن ل 180 درجه، مشعل من فوقي ومن تحت. غتعملوها في الوسط ديال الفران وتبقى لكم 20 دقيقه، ودائما كيبقى على حسب الفران ديالكم. ديك الساعه فتحوها وشوفوا شوفوها واش طابت ولا لا. صافي هي طيب ورجعنا عندكم. صافي خرجتها من الفران، درت لي 18 دقائق. كلشي المهم خفيفه. رمضان سهله تتوجد وكتجي لذيذه بزاف. هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تعجبكم ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اللي ماشي. مع السلامه.